يا مكحل رمشك اللي يعني، يا مكحل رمشك اللي يعني، بتكدني وليه بتلوعني، يا مكحل يا مكحل رمشك ليه ليه يعني. اي كده حافظاها حافظاها. شو ما صار ال concept كيف ركبت المشهد على بعضه مش راكب، بزهق نوعا ما. الرقصة اللي حطتها حسيتها مش مقبولة تيجي تقدم شيء صار لهم 12 جمعة عم يرقصوه بال prime، يعني انه هيدا هروب. وانا لقيت بالنسبة لي المشهد كثير ضعيف، يعني مش مقبول. الشيء اللي قدمته شيماء اليوم كان كثير مبين على براعة بالتركيب، بالتلزيق، تلزيق أفكار ضايعة مشتتة، موضوعة فقط لحتى تنفذ المطلوب منها.